صباح النور المشاهدين ديالنا، نتمنى من الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا la vidéo. اليوم فيديو جديد ونهار جديد وروتين جديد. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم واحد الروتين خفيف ظريف وبحال ديما، نتمنى يعجبكم. كما شفتوا دابا راه الصباح، هذا الصباح بكري تقريبا فقنا ونط ماما كدير الملوي، الله يحفظها ويخليها ليا. المهم دارت لنا الملوي، درت لينا هذا المدور، هي ديما تدير هذا، ودارت لينا داك المربع carré صافي. وبدينا كنفطروا، جات عندنا واحد السيدة فطرات معنا حتى هي، مرحبا بها. صافي هادشي اللي درنا، شوية الزميطه شوية الكاطو. دابا نوري لكم باش صاوبت داك الكاطو. صافي شوية الزيتون والخبيز اللي حطينا وكاس اتاي، صافي نفطروا ونرجع لكم. هنايا بعد ما فطرنا وكان الحال باقي تقريبا، هنايا نت كنصاوب شوية ديال الحلوة ديال المعمول التمر. هاد الكاطو راه déjà صاوبتو معكم في واحد la vidéo ديال رمضان. المهم تنحط لكم le lien ديالو الا تفكرت، وإلا ما حطيتوش راه دخلوا للقناة، راه كاين هاد الحلوة ديال المعمول التمر بالتفاصيل الممله. المهم هنايا درت فيها التمر في الوسط، والعجينه كنديرها بالزبده وكنكورها، كنخشي العجينة ديال التمر وسط العجينة العادية وسط العجينة البيضاء، وكنقدها بهاد القطاعه. يعني هي راه شوية فيها الملل في الخدمة، ولكن كتجي زوينة. هنا صافي ساليتها ودخلتها للفرن وطيبتها، وكندردرها في سكر glacé، كتجي زوينة واقتصادية وعطي فيها واحد المذاق رائع. وكما قلت لكم اللي بغى الوصفة ديالها كاملة راه كاينه في القناة. صافي هنايا غادي نكمل هذه الحلوة وغادي ندوز لحاجة اخرى. هنايا بالنسبة للغدا مع غلقناها بزاف، هنايا درنا غير شوية ديال المريقه خفيفة فيها شوية ديال الدجاج والملوخيه وخيزو وبصله والعطريه. هادشي اللي درنا في الغدا، ومازال ما غادي نتغداو تقريبا حتى ليك 3 ولا، حيت غلقناها في الفطور. وصافي درنا شوية الفريت، انا نوريه لكم حتى هو. وهذا الفريت البطاطس المقليه، صافي هادشي اللي نديرو. المهم اليوم ما درناش طاجين، كنا ديما طاجين، صافي طلع لينا في الراس. المهم دابا بدلنا ودرنا فريت وكما شفتوا صافي. وهادشي درنا، ما درت لا شلاضه لا والو. كنت بغيت ندير عصير الباربا ولكني ما طيبتش باربا، ولكن غادي نديرو غير بصح ما غاديش نصورو معكم، غادي نديرو في الليل. المهم هادشي اللي كاين، نتغداو ونرجع لكم. هنايا بعد ما تغدينا غادي نغسلو هاد المينات، ما عنديش بزاف حيت غسلت déjà. صافي غادي نغسلوهم دغيا وغادي نرجع لكم. بعد ما ساليت الشغالات، واخا باقا تبعني شي حاجة. خرجت هنايا نبدل شوية الجو، عرفتي، وكيعجبني ال calme. وخرجت لقيت الدنيا خاوية واخا خفت. المهم نمشي شوية ونرجع. المهم صافي انا راجعه بحالتي. المهم نقرب بعدا لجهة الدار حيت عرفتو الدنيا خاوية. المهم غير درت شي شغل في الدار وما كاين ما يدار، وتغدينا بكري، تغدينا تقريبا تغدينا مع الوحدة، صافي ما كاين ما يدار. ونشرت شي حويجات صبنتهم، المهم كاين غير بالماكينه ما صبنتش بيديا. صافي قلت ما كاين ما يدار، انا ندير لكم واحد الجولة في الجريدة مع خضرة، الدنيا زوينة. ايوا صافي دابا نرجع للدار، بركة عليا. هنايا البنات في كاسكروت درت واحد الكيكه، حيت قالوا لي شي ناس غادي نجيو، ما عرفتش المهم واش غيجيو ولا لا. المهم انا درت كيكة، الا جاو هي هذيك، ما جاوش اصلا خصني نديرها. صافي درتها. المهم تنقسمها ونوريكم كيفاش جات. وبالنسبة للعشاء هنايا درت واحد البيتزا، هنايا درت جوج بيتزات ماشي وحده، هذه ديال الكفتة والاخرى ديال الطون. صافي درت لها شوية ديال الصوليس، ديك sauce tomate، والفرماج الاحمر خليته حتى للتالي عاد درتو. صافي هادشي اللي كاين. دخلتهم الفرن بعد ما خرجتهم، هذا هو الشكل علاش حصلت. وصافي درتهم مع كاس ديال الاتاي فقط، ما درتش عصير، درت كاس الاتاي. صافي الله يخلف وجع البركة. ونتمنى الروتين ديال اليوم يعجبكم، ونتمنى تكونوا كتستافدوا واخا غير شوية. والسلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.